اهداف بين نادي الزمالك ونادي بايرن ميونخ. وكرة طويلة وبيجري عليها وطلع هو جول جوه الجول. اتأخر عماد المندوه في الطلوع، كان ممكن يطلع جدا على الاقل يلخمه، وبقى هو الجول. طبعا قنبله جوه الجول اهي، هنشوفها تاني. طويلة وجري فعلا، واتأخر عماد وتردد وجوه الجول وهي نازله يقطع. وجمال عبد الله، انما هشام يكن صاحي وعلى طول هات وخد لابراهيم يوسف لطارق يحيى لابراهيم يوسف. برافو يا ابراهيم، وترقيصه وعدي وحلوه للكوارشي، والكوارشي بيلم هيلعب ناحيه اليمين، لعب ناحيه اليمين لمحمد صلاح، وصلاح ماشي وابتدى الزمالك يشارك وعايز يلعب لصلاح وفاول. الزمالك ابتدى ينقل وابتدى يشارك، وان شاء الله يجيب جول التعادل. 33 دقيقة من الشوط الاول وما زالت النتيجة 1-0 لصالح نادي بايرن ميونخ. جول جه في الدقيقة 10 جابه ماتيوس نمرة 8، وادي حيطة وطارق يحيى هيشوط واترفعت ابراهيم يوسف وتصليحه للكوارشي، والكوارشي مش ماشيه معاه كوارشي وشاطه جول محمد حلمي، شوطه جميله مفاجاه يجيب الجول الاول للزمالك. محمد حلمي برافو يا قنبله من محمد حلمي اهي، هنشوفها تاني وهي الرفعه تصليحه ابراهيم يوسف، والكوارشي يقلش وتروح لمحمد حلمي من 30 ياردة. كوره جميله اهي حلوه جوه الجول ناحيه اليمين، وجاله ماتيوس عايز يلعبها له، يقطعها محمد حلمي لابراهيم يوسف، وابراهيم يوسف هشام يكن طارق يحيى وهات وخد حلوه مع محمد حلمي، وطارق ماشي يلعب على طول وبيلعب كوره بالعرض، يقطعها نمره 4 ايدر، وايدر ل10 نانجباي، وبيعدي ناحيه اليمين وعايز يلعب وهات وخد. يا سلام يا هشام، حلوه يا هشام، وهشام يستلم تاني وماشي من ناحيه الشمال وبيلعب لطارق يحيى على طول. يا طارق بقى برضو عايز يعدي وعدى فعلا ولعب كوره بالعرض جول الجول الثاني لنادي الزمالك. برافو طارق يحيى عدى ولعب كوره جميله، وعادل عبد الواحد قنبله برجله اليمين المره دي ما وقفهاش اهي وعدى طارق وكوره بالعرض حلوه، وعادل عبد الواحد ما استناش، قنبله جوه جول 2-1 و10 دقايق